كي يوفقك ربي في هذه الدنيا وتنجح، كاين زوج عباد بالك تنساهم، الاولانيين والديك اللي راهم يوقفوا معك، وال deuxième متابعينك اللي راهم ديما يشجعوا فيك ويدفعوك الى الامام. مالا بزاف منكم خوتي قالوا لي مستر محمد، كي طلقت المشروع تاعك الجديد وعلاش ما شفناش الباروك تاعو؟ اليوم قررت نمد لكم ست بطاقات تعليمية لغة انجليزيه، فيهم ثلاث دورات مجانية لكم بصح لستة من المتابعين، فيهم الدورة تاعي تاع المستوى الاول، والدوره تاع شيراز بطل، والدوره تاع السياحه. بصح هذوما الستة خوتي راح نخبيهم في ست اماكن في الجزائر العاصمه، والاول منكم خوتي راح يديها وبصحته. بصح كي تدوها خبروني في les commentaires وين نلقاوهم مستر بحم. البطاقة الاولانية خوتي راح تلقاوها هنايا في الصابليت. شوفوا كي تدخلوا هكذا للصابليت تجيو هكذا وراح نخبيها here، هاي اللي تلقاوها هنا. البطاقة الثانية خوتي اني خبيتها هنايا في مقام الشهيد، تجيو هكذا خوتي تلقاوها هنايا، انا خبيتها وربي يوفقكم ان شاء الله. البطاقة الثالثة خوتي وين راح نخبيها؟ راح تلقاوها هنايا في فيرسال. شوفوا خوتي تبعوا مليح، راح نخبيها هنا. اول واحد منكم يلقاها في هذه البلاصة بصحته. حنخبيها مور هادوما ستيلوات اللي راهم هنا. البطاقة الرابعة خوتي اني خبيتها هنايا في رياض زون. ندخلوا so وين راح تلقاوها؟ راح تلقاوها exactly مور الكتاب هذا اللي راه واقف تاع الانجليزية هكذاك خوتي اني خبيتها. صحتو اللي يديها. البطاقة الخامسة خوتي وين راح تلقاوها؟ راح تلقاوها في هذه البلاصة gamer zone. دوك نوري لكم وين رانا خوتي، تبعوا تشوف رانا في gamer zone هنايا في رويبه، بصحته اول واحد يجي يديها وهديه. commentaire تاعو فيه اكثر عدد من اللي j'aime يديها. وبصحته.